أيها الشاكي وما بك داء، كيف تغدو إذا غدوت عليلا؟ إن شر الجنات في الأرض نفس تتوقع قبل الرحيل الرحيل، وترى الشوك في الورود وتعمى أن ترى فوقها الندى إكليلا. هو عبء على الحياة ثقيل، من يظن الحياة عبئا ثقيلا، والذي نفسه بغير جمال لا يرى في الوجود شيئا جميلا. أحكم الناس في الحياة أناس عللوها فأحسنوا التعليل، فتمتع بالصباح ما دمت فيه، لا تخف أن يزول حتى يزول.